راني عاود جيت. السلام عليكم خاوتي، j'espère تكونوا bien. كي راكم؟ لاباس غاية؟ الحمد لله. رجعت لكم فيديو جديد ما فيه شركات. راح نتفرجوا كيف كيف يوتيوبر، زوج يوتيوبر مع بعض عندهم deux chaînes مع بعض. راح تفرجوهم يديروا محتوى شباب، parce que راكم عرفتوهم بلا ما نقولها. كي قلت لكم ما فيهاش رقاد، normalement عرفتوا قادة وميلود. راح تفرجوا فيديو مع بعض ما فيهاش رقاد وديروا réaction عليهم، وما تنساش دير j'aime و abonner وصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تبع الفيديو الاخر. الصندوق. كما راكم تشوفوا خوتي، كان كاين واحد الاب مع بنته في واحد الغابة، ولقاو واحد العفسة كان يجر فيها الاب والبنت لحقاته. بعد موراها راحوا ركبوا في اللوطو وقلعوا، حكموا الطريق في الليل وداخلين للدار. موراها كما راكم تشوفوا حلوا الكراج، دخلوا للدار، شعلوا الضوء وجبدوا هذاك الصندوق اللي لقاوه في الغابة. وتماك البنت سقسات وقالت له هذا الصندوق زعما شي يكون فيه مثلا، est-ce que حاجة تخوف ولا شي يكون فيه؟ قال لها يا اما حاجة تاريخية يا اما ما على باليش، قالها ما عنديش فكرة يعني. وموراها قالت لها هيا نحلوا الصندوق، قال لها لا، الصندوق يقد يقارع بصح انا راني جيعان ما نقدش نقارع. موراها خوتي كيما راكم تشوفوا هذاك الاب رقد، كان عيان، كان KO من نهار complet هما في الغابة، والبنت تاني كيف كيف رقدت. ولكن هذيك البنت كي كانت راقدة الصندوق كان برا وكان يزغد، كان يتحرك وحده حتى نتحل القفل تاع الصندوق وخرج كي الدم منه. بعد ديك الشيرة شغل شافت خيال وفطنت direct من الرقاد، وتماك ناضت مخلوعة راحت direct لل garage باش تشوف الصندوق. قالت كيفاش الصندوق كان في الكراج جابه برا؟ حلت الكراج في الليل، دخلت لهذاك الصندوق ولا تشوف فيه ولا يخرج منه واحد صوالح. بعد موراها ديسيدات باش تحل هذاك الصندوق. شدارت؟ ولا تسيي تستعمل الادوات اللازمة باش تحل هذاك الصندوق، ولكن هي ما كانتش تشوف parce que la lampe تاعها ما بغاش تشعل. وتماك déjà راني بديت توسوس خاطي تاع الصندوق وبدات رياه ويخرج وحده فيها إنه. ليك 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 اوكي. سكر الجراج. خاوتي كي شفت الفيديو هذا شغل تفكرت في les années، ما على واش من les années، presque 2018 ولا presque 2000 هكذاك 2018 2017. شكون كان يتفرج الافلام تاع زي الوان بكري كي كانوا يديروا فيلم رعب شغل فاير ولا عرفت نسيت اسمها exact، فاير ولا فري فاير ولا je sais pas. المهم كانوا يديروا افلام تاع رعب بزاف، كنا نتفرجوهم في الليل، كان يبدا شوية 8 تاع الليل. كي شفت الفيديو هذا تفكرتهم. مازال ما ديرش j'aime الاخر الفيديو، اهبط اهبط دير j'aime، اهبط اهبط ما تخسر والو، اهبط اهبط اهبط. هيا ريلي. ولكن ما كملتش هكا القصة. هذيك البنت كانت شجاعة وسيات غير بشوية بشوية تخرج من هذاك الصندوق وسلكت روحها وهربت، راحت تجري عند بوها وبدات تسي تنوض فيه وتقول له نوض صرات حاجة ما كنتش نقارع لها. ولكن الأب كشغل أغمي عليه، رقد رقدة ما ناتش موراها. شا دارت شيرة؟ كانت قافزه، راحت direct لواحد الصندوق اللي بوها داس فيه السلاح تاعه. حلت داك الصندوق، رفدت سلاح، دخلت لل salle de bain وبلعت على روحها وقعدت حارزها روحها، حتى حست بلي كاين حاجة راهي معاها تماك وتيرات رصاصه. Oh my God. لاني حاسس بلي قتلت بويها، لاني حاسس بلي قتلت بويها. ولكن المشكلة الكبيرة هي أنه البنت تيرات على بوها، بوها هو اللي دخل ودار الحس وشوهت له كاع وجهه. Oh my God، قلت لك عرفت بلي بويها direct. ومن موراها شصرة هذيك البنت ولات تسمع في الأصوات، تمشات شوية وتماك. No way. Shit. What is that? تيري هاو سلاح بين يديك تيري. تيري okay. طالع معه. وكاع هادشي صرا قدام عينين بوها. Voilà خوتي، كيما شفتو كيما سمعتو، هذه كانت القصة الأولى. ما تقلقوش إلا هذه خوفتكم اللي موراها أكثر. Donc بلا ما نطولوا ندخلوا في القصة الزوجة تاعنا. بحيرة. في واحد البحيرة في الليل في الظلمة كان كاين واحد ال couple وين كان يتمشى فوق واحد الفلوكه. هاد ال couple كان سموه عمر وخيره. موراها قالها باللي هاد البلاصة dédicace لعمر وخيره هي النهار الاول وين قلت لك est-ce que تولي الصديقة تاعي. ولكن في نفس الوقت كانت كاين واحد العفسة اللي كانت تتمشى في الماء واللي كانت جاية لعندهم. من موراها هو شادر جبد خاتم وقال لها اليوم جبتك هنا باش نعاود نسقسيك est-ce que تولي مرتي. عفايس تاع القول راكم عارفين. ولكن مين بغى يحل الخاتم هو انخلع ومرته تاني خلعت. قالت له شا هذا شصرة؟ قال لها طيحت العفسة. وش هي العفسة؟ الخاتم اللي كان باغي يتزوج بيه. Donc طيح الخاتم، بدا يقلع في الفيستا تاعه. قالت له مرته شاك باغي دير؟ قال لها راني نقلع في الفيستا باش نبلونجي باش نجيب الخاتم. هي قالت له لا اقعد هنا. وتما هو بغى يهضر معاها حتى البابور بوجا وعمر طاح في الماء. خيره تما حكمت la lampe de poche وشعلتها وقعدت تحوس في الماء وتحوس على راجلها عمر. ما بغاتش تبانيكي، قعدت تتبع في واحد البوليطه تاع هواء اللي قعدوا يخرجوا من الماء، ولكن الظلمة كانت بزاف. قعدت تحوس وما لقاتهش وتعيط له باسمه عمر عمر وراك، حتى وين سمعت واحد الحس وين جاي على اليسرى تاعها. هي دارت حتى شافت من البعيد واحد الشكل اللي ما نجمتش تتعرف عليه، حتى وين عمر تما خرج من الماء وقالها باللي خيره c'est bon، اني لقيتها اني لقيتها. كان يهضر على الخاتم. عمر قالها بلي الخاتم كان هاود في الماء، مزية اللي سبقته وحكمته وطلعت. مين بغى يهضر معاها شاف الفلوكه ملقاش خيره، الفلوكه كانت خاويه. تماك واش دار؟ حكم la lampe torche وقعد يحوس على خيره مرته، يشوف à droite و à gauche، وفي نفس الوقت يسمع واحد الحس، واحد الزقا اللي جاي من حوله متدور به، حتى وين واحد ال moment دار شاف قدامه، تما تشوكا يبس في بلاصته. شاف واحد الشكل يشبه للرأس ولكن ما عنده حتى détail تاع رأس تاع إنسان، ولكن المشكل هذاك الشكل قاعد غير يقدم عنده بالعقل. شاف واحد الشكل، واحد الرأس، عينيه بويدين يقدم عنده. موراها شاف à gauche لقى راس واحد آخر يقدم عنده. من موراها عاود شاف قدامه هذاك الرأس عاود اغطس في الماء، والرأس الزاوج اللي كان à gauche ثاني حتى هو غطس في الماء. هو تما paniqua وطلع يجري للفلوكة. مين طلع هادوك اللي كانوا في الماء قعدوا يهزوا له في البابور، هو بغى يهرب بيه بالبابور. سمح في خيره وقعد يحوس على la rame ولا مجداف الفلوكه اللي يدمروا بها الفلوكه في الماء، ولكن شافها في وسط الماء كانت بعيدة عليه، donc هو قاعد يكسل في يده وبغى يحكمها باش يديها، حتى في واحد ال moment خرجت له خيره من تحت الماء. هو تما شافها تشوكا، كانت مبلعه عينيها وتطلع. هو تما عيط لها. Jamie? هذه كانت القصة تاعنا الزوجة خوتي، j'espère تكون عجبتكم، j'espère تكونوا خفتوا شوية، ولا مازال ما خفتوا من l'histoire الأولى والزوجة كاين. ما نكذبش عليك انا ما خفتش، mais شغل نتبع في les détails، فاهم برا. القصة الثالثة والأخيرة وجاية طويلة أكثر من الآخرين، donc وجدوا رواحكم ندخلوا في القصة تاعنا الثالثة. قبل ما ندخلوا في القصة الثالثة، إلا ما زلت ما درتش j'aime غير اهبط دير j'aime، وإلا ماكش m'abonné ولا جديد في القناة غير abonner باش نلحقوا 1000 مشترك. يلا الكرسي، الحكاية الثالثة الكرسي. في واحد البلاصة كيما راكم تشوفوا كان كاين واحد الكرسي خضر محطوط، شغل سمحوا فيه واحد العائلة، وكما راكم تشوفوا كان كاين واحد الراجل شيباني مريح عند الدار تما، وشافه واحد كان فايت ب l'auto قارة، شاف هذاك الكرسي نزل رفد هذاك الكرسي دخله في la malle وقلع ودخل للدار. كان داير مرته شغل الورد باش يفاجئها، وفي نفس الوقت داير الكرسي اللي لقاه. كي دخل المنزل مرته جات من الخدمة وبداو يهضروا، وكانت جيعانه قالت له وراه العشاء، قال لها العشاء راه محطوط تما ولكن صبري هاكي جبت لك هذا الورد. هي فرحت دات هذاك الورد وراحت. بعد موراها بدات تسقسي فيه parce que شافت هذاك الكرسي، قالت له هاد الكرسي تاع من جبته؟ قالها بلي هاد الكرسي لقيته برا عجبني وجبته. قالت له هاد الكرسي راه قديم بزاف وكشغل راه يخوف. قالها على كي تكبري فيها؟ قالها كشغل ماشي حاجة كبيرة هادي، الكرسي عجبني ولقيته برا مقيوس باطل وجبته. قالها وغادي نستيكيه ونقيه ويقعد هنا في الدار. donc مرته شا دارت؟ ما بغاتش، زعفت وقلعت لهم. بعد بدات تزقي وقالت له هاد الكرسي ما يقعدش هنا parce que راه مخوفني وراني مبانيكيا منه. ومن بعد في واحد اللقطة كي ولات تقول لها باللي غير الكرسي هذا اللي ما نجموش نخلوه في الدار، شغل فطن في بلاصة كاع واحدة اخرى، لقى روحه مجمع في هذا الكرسي وما قلعش كاع من بلاصته. موراها تشوكا مجمع في هذا الكرسي مبانيكي مشي فاهم شو صراله، شادر ناض قلع وخلى هذا الكرسي في بلاصته وراح direct للدار. مور ما دخل للدار قاعد يقارع لمرته تجي باش شغل يحكي لها شو صراله، كان خايف. حتى في واحد اللقطة مرته جات داخله للدار شغل حل الباب وطل عليه، قالت له بلي عندي مفاجاة ليك. هو قال لها شو ولا هادي؟ قالت له لز شوية باش نجم نرفده. حلت الباب الكرسي الاخضر رافداته بيديها وداخله وحطاته. وتماك بداو يهضروا للزوج، وبدا هو يقول لها بلي هذا الكرسي مانيش باغي يكون هنا، راني كارهه وهذا قديم وما يعجبنيش. شغل هو استبدل هضرته parce que راكم فاهمين شا صرا له. ولكن مرته تماك ولا تهضر défendre على روحها وتقول لها بلي لا انا عجبني هذا الكرسي. ومور ما قعدوا يهضروا حتى قالت له واحد العفسة خلعته، قالت له بدلت رايي. هو تشوكا قال لها كيفاش بدلتي رايك؟ ما فهمتش شغل كيفاش حتى بدلتي رايك انت تما كنتي معايا شا صرا؟ قالت له انت السيمانة اللي فاتت كي جبت هذا الكرسي شفتك فرحان وانا على بها بغيت نعاود نجيب لك الكرسي باش نقول لك شغل سمح لي. هو تما blackout ما فهم والو، تشوكا. قالها السيمانة اللي فاتت؟ كيفاش السيمانة اللي فاتت؟ قالت له صافي سيمانه. وتماك مور ما قالت له سيمانه تشوكا. من بعد شا دار؟ كي شاف الورد هذاك اللي جابها لها لقاه مدبال، تماك. فهم باللي فاتت سيمانه وماشي الصباح. هذيك الصباح عندي اللي جبت لك الكرسي ومن بعد شغل عشت معاك لقطه، من بعد فطنت لقيت روحي في الكرسي، ودروك راكي تقولي لي عندها سيمانه. قال لها ماني فاهم والو. قالت لها سيمانه، وقالت لها ما غاديش نامنك. قالت لها راك تكذب. قال لها بصح كي كنت في الخدمة الساعة وجيت جاي. هي تماشى قالت لها واش من الخدمه؟ قالت لها خدمة راك في سيمانه ملي حبستها. هو تشوكا وما فهم والو. من بعد عاود عيط لها، دارت وعاود حكى لها كاع شا صرا ولا يبكي، ولكن ما امناتش. قال لها نحس واحد l'énergie ماشي مليحة تجي من الكرسي. شافت فيه قالت له l'énergie négative هذيك راه تجي منك انت ماشي من الكرسي. موراها بغى يرقد، donc كي كان راقد كان مقابل داك الكرسي. بعد شا دارك شغل dérangea، ناض قلب هذاك الكرسي وعاود ولا يرقد. وكي بغى يعاود يرقد شاف تماك واحد الشيباني مقابله direct ولا يزقي. من بعد مرته دارت واحد العفسة اللي شوكاته. Imaginez خويا العزيز، imaginez تكون في بلاصتك كيف راح تكون la réaction تاعك كيفاه. Imaginez ها خويا العزيز، عباك راني م concentré، راني نتفرج وم concentré معاك فاهم. Imaginez ها تكون انت في بلاصتو كيف راح تكون ردة فعلك. وموراها عاود شاف في الكرسي لقاه خاوي، هبل ما فهمش صرا. من موراها ناض وما فهم والو، ما فهمش est-ce que هبل، est-ce que راه يتخيل في حفايس، ولا est-ce que هادو كاع حقيقة، ما فهم والو. لقى مرته في الكوزينة تحط له في فطور الصباح. Donc واش دار؟ راح وجمع وقاعد يشوف الطابله وحاير. مرته سقساتها قالت له est-ce que رقدت مليح؟ قال لها لا ما رقدتش مليح. قالت له شا درت؟ نمت منا ماشي مليح؟ قال لها ما على باليش ماني فاهم والو. قالت له ça y est بركة ما تخمم، اليوم هو نهار جديد. قالت له بلي هاد الايامات ما راكش مليح، خرج من القوقعة اللي راك عايش فيها وخرج برا وتنفس الهواء وعيش حياتك، بدل الجو. موراها قالت له بلي اني دايرة القش ينغسل في الماشينه، est-ce que حمبو كي تصوني الماشينه خرج القش. هو قال لها d'accord دوك نخرجه. قال لها ولكن ما رانيش مليح، ما رانيش غاية. قالت له شاركت معني؟ قال لها راني مسحق المساعدة. قال لها est-ce que شفتي عفسه bizarre البارح في الليل مي كنا راقدين؟ هي قالت له لا ما شفت والو. قال لها شفتي كيما كيفي هذاك الشيباني اللي كان مجمع في الكرسي، وقعد يفهم فيها، قاعد يقول لها بلي شفتيه وقعدتي توغي ومن موراها حبستي وقعدتي توغي. حتى هي قالت له راك تهضر على عمر الرجل الميت؟ هو تما حبس وقاعد يشوف فيها ما فهم والو. قالت له باللي هو يجي مع الكرسي. هو تما تشوكا ما فهم والو، عرف باللي على بالها بكل شيء، ولكن شغل راح حس روحه مهبول. حتى وين دخل هذاك الرجل الميت. What the fuck? Whoa, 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 whoa. Of course we know dead man Franklin. I'm so tired of living. But I love you so much. وهذاك الراجل قال لها عاود نساني؟ قالت له واه راه ينساك دايما. وتماك هذاك الراجل قاعد يزقي وقاعد يقول له بركة ما تنسى فيا. تما قالت له باللي راك تموت بالالزهايمر ولكن راك تنسى باللي عندك الالزهايمر. هو قال لها تما شاه. حتى من موراها هذاك الراجل اختفى. قالت له مالك شا عندك؟ هو تما ما فهم والو قاعد يتنهد. حتى عاود الراجل ولا مرته قالت له جمع وهضر معايا. هو تما جمع وقال لها قولي لي est-ce que راني مهبول ولا راني مريض وراكي داس عليا فهميني. قالت له ما على باليش شا عندك، بصح واه راك مريض وراك تخوف فيا بزاف. من موراه هو بغى يهضر معاها حتى ولات وحدها تبكي. هو تما قاعد يفهم فيها وقاعد يكالمي فيها. حتى من موراها قالت له صح OK وسكتت direct. فهم باللي راه عندها المزاج تاعها راه مخلط. وتماك قالت له راني طالعه ندوش ما تنساش ال machine à laver. من موراها قعدوا يصونوا في الباب ويطبطبوا، وهو كي راح ما نساش ال machine à laver، donc بغى يجبد القش بالخف ويروح يحل الباب. ولكن مين حل الباب لقى انسان ميت. تما تشوكا ما فهم والو قاعد يرفد في هذاك الراجل الميت. حتى وين سمع باللي كانوا يطبطبوا هما la police جاو يصونوا عنده. هو رفد هذاك الراجل عاود دخله وراح حل الباب وخايف. من حل عليهم الباب هذاك البوليسي قال له est-ce que انت هو عصام ولد فلان؟ عصام قال له واه. قال لهم مالكم شا خصكم؟ كانوا زوج بوليسيه. البوليسي الزاوج قال له انا باغي نهضروا داخل في الدار. هو عصام قال لهم باللي ما نجمش دروك parce que راه عندي مشاكل في الدار. ولكن مين جاي بلع الباب البوليسي حبس الباب بكراعه وقال له راه عندنا واحد الوثيقة اللي تخلينا ندخلوا عندك. Donc تماك دخلوا راحوا للصاله، ولكن الشاف تاع بين هذوك زوج بوليسيه بغى يجمع فوق الكرسي. تماك عصام قال له لا حمبوك ما تجمعش في هذاك الكرسي. ولكن هذاك البوليسي ما درش عليه وجمع فوق الكرسي. البوليسي الزاوج قاعد يهضر مع عصام وقاعد يسقسي فيه، قاعد يقول له وين كنت نهار فلاني، شادرت ومع من كنت. ولكن هذاك الراجل اللي جمع فوق هذاك الكرسي قاعد يتصرف تصرف bizarre، قاعد يبان باللي كاينه عفسه راها صاريه ما راهش normal. موراها دار يده في جيبه وجبد الكابوس تاعه وشارجاه، وتم قال له باللي غادي نعذبك وغادي نتقل في العذاب. البوليسي صاحبه الاخر ما فهم والو، قاعد يهدأ فيه ما فهمش شارة صاري. وعصام قاعد يشوف فيه وخايف ومشوكي وفهم باللي الكرسي هو اللي راه مأثر عليه. البوليسي الزاوج قال له خلينا نروحوا وندوروا في الدار نحوسوا على كاش ادله. وتم عصام شد قلبه parce que راه كاين راجل ميت عنده في البيت ملهيها وما كاين ال machine à laver. قال لهم صحة، ولكن هادو زوج بوليسيه قعدوا يدابزوا. الاخر هذاك اللي كان مجمع في الكرسي قال له مع من راك معاه ولا معاه؟ الاخر قال له calmer روحك شراك دير. حتى هذاك البوليسي دار الكابوس من جهة عصام، كان باغي يتيري عليه، والبوليسي الزاوج قعد غير يكالمي فيه وقعد يقول له شراك دير، هود الكابوس تاعك وعاود رده في جيبك. حتى البوليسي الزاوج سقسى عصام قال له ورينا بيتك وراه، قال لهم واه دوك نديكم. مورا هذاك البوليسي اللي كان شاد الكابوس direct عاود تكالما وعاود دار الكابوس في جيبه. تصرف vrai bizarre بزاف. حلوا الباب دخلوا لل chambre، عصام كان يقارح فيهم حتى يدخلوا كاع. مين دخلوا كاع هو ناض وراح يجري حل الباب تاع ديك ال chambre وجبد هذاك الراجل اللي كان ميت وعاود داه البيت واحد اخرى حتى وين عاودوا جاو عنده هذوك البوليسيه. قالوا له وين كنت؟ قال لهم كنت في المرحاض. قالوا له لا يليق لك تتبعنا وتقعد معانا. من موراها هذاك البوليسي اللي جمع فوق الكرسي راح ودخل لل chambre اللي فيها ال machine à laver وقعد يشوف باش يتحقق. وموراها من خرج هدر مع عصام وقال له قل لي شدرت له، est-ce que دفنته؟ حتى وين جا البوليسي الزاوج وقال له ال chambre ما فيها والو. موراها شادر قعد يشوف في ال décoration وعاود ولا وقعد يقول لهم même الصاله راها تبان لي ما فيها والو. حتى موراها زقه حده وضرب راسه مع الباب. تما عصام والبوليسي الاخر في زوج تشوكاو ونخلعوا، وهو قال لهم اسمحوا لي كان يليق لي نسي. وتماك قال له وري لي ال chambre الاخرى اللي راها ملهيه باغي نشوف الراجل الميت. تما عصام تشوكا قاعد يشوف فيه مخلوع، حتى هذاك البوليسي جبد الكابوس وتير على روحه والاخرين قعدوا مخلوعين. بوليسي الزاوج قاعد يقول له حبس كيما راك وهود à genoux، هو قاعد يقول له ما درت والو راك تشوف قدامك بلي ما درت والو، وهو قاعد يقول له قعد ما تبوجيش حتى وين خرج عمر الراجل الميت. بوليسي قاعد يشوف فيه مخلوع ومشوكي ما فاهم والو. وموراها زادت خرجت مرته وقعدت تقول له c'est bon قتلته. وزاد موراها خرج هذاك الراجل اللي كان ميت في ال chambre تاع ال machine à laver. هذاك البوليسي ما فهم والو قاعد يشوف مخلوع ومشوكي. موراها هذاك الراجل الميت قال له تبقى على خير عصام. موراها عاود ولا للحقيقة، لقى روحه لابس تريكوت لبسه مبدله اللي كان لابسها ورافد marteau في يده معمر دم. تما قاسه راح لل calendrier قاعد يشوف فيه، فهم باللي راه فيه les dates وين هو كان يروح يداوي، حتى وين سمع الموسيقى في الصاله. donc هو شادر راح لقى مرته وهذاك ال plombier اللي لقاه عند ال machine à laver وزوج بوليسيه ميتين مجمعين في كرسي. وفي الوسط وين ما كان عمر هذاك الرجل الميت كان كاين هذاك الكرسي اللي رفده كاع مع البديه واللي سباب كاع هذا الشيء، وفوقه كان محطوط هذاك الورد اللي جابه لمرته كاع في البديه. هذاك الراجل عمر الميت قاعد يقول له واحد الهضرة اللي تخوف، قاعد يهضر في واحد الهضرة اللي عندها علاقة بالموت. وتماك فهم باللي راه عاود ولا الحقيقة تاع بصح وباللي هبل وهو اللي قتل هذوك الناس. Vraiment خاوتي ما كنتش نستنى فيها، على بالك vraiment ما كنتش نستنى فيها. شغل راني نيماجينيها، على بالك راني نيماجينيها انه انا راني في بلاصتو، يعني بعيد الشهر بصح راني نيماجينيها انه انا راني في بلاصتو. كيف راح تكون la réaction تاعك صديقي؟ فهمني، كيف راح تكون la réaction تاعك انك تقتل المراة تاعك وتقتل البوليسي وتقتل الجار ولا je sais pas شكون هذاك وتقتل. واو vraiment بنادم مهبول صح، crazy. هذا هو الفيديو تاع اليوم خاوتي، j'espère يكون عجبكم ان شاء الله. ما تنساش دير j'aime و abonner وبارطاجي الفيديو مع صاحبك، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Peace.